السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا تنسوا الاشتراك بالضغط على اشتراك وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد وإضغط على لايك، وشكرا لكم. مرحبا بمشاهدين الكرام. سوف نرى في هذا الدرس، وهو الدرس الخامس الذي سوف نرى فيه السيفيكس أي اللاحق، وهو 3 أنواع. لو سيفيكس نومينال أي اللاحق أو ما يلحق بالاسم. لو سيفيكس ادفيربال وهو اللاحق الظرفي أي بمعنى ما هو يلحقه بالظرف بمعنى الادفيرب. و لو سيفيكس adjectival أي الذي يلحق بالنات. كما قلنا آنفا، الدرس الخامس هو لي سيفيكس أي اللاحق الذي نلحقه بالكلمة يتغير معناها. كما قلنا آنفا، هم 3 أنواع: le suffixe nominal، le suffixe adverbal، والنوع الثالث هو le suffixe adjectival. adjectival هو الذي يلحق بالadjectif أي بالصفة وبالنعت. الادفيرب هو الذي يلحق بالظرف، والنومينال هو الذي يلحق بالاسم. النوع الأول لو سوفيكس نومينال، يتبادر للأذهان ما معناه أي ما مفهومه. qu'est-ce que c'est un suffixe nominal؟ التعريف ديالو الذي سنعطيه: le suffixe nominal c'est un suffixe qu'on ajoute à un radical ou un mot de base pour former un nom. بمعنى هو الذي نلحقه بأصل الكلمة وجذع الكلمة لتعطينا اسم. سنضرب لذلك بعض الأمثلة. Exemple: en prenant le mot de base embrasser, embrasse, y ajoutant بمعنى سنضيف لهذا embrasse واحد suffixe. Ajoutons le suffixe سوف نرى بأنه كيعطينا واحد كيعطي اسم، معنى جديد لاسم. suffixe nominal ADE. embrasse هو le mot de base, le radical de le mot embrasser. On ajoute sur le mot
embrasse ADE. الاسم كيصبح embarrassade. Nous obtenons alors le nom embarrassade. التي إذا أردنا أن وهي أكسون، المعنى ديالها أكسون d'embrasser. تفيد الاسم embrasser. Les principaux suffixes nominaux كيتوجهوا قرابة شي 6 الأنواع. هي 6 أنواع أو 7. لا signification درناهم على شكل واحد الجدول. الخانة الأولى المعنى ديالها، بمعنى المعنى ديال suffix لا signification. الثانية لو suffix. الثالثة الخانة الثالثة المثال. الأول المعنى الأول اللي هو للتقليل، بمعنى أنه كيقلل من الحاجة، diminutif، وهو كيكون EL، كنزيدو EL على الاسم، و دو تي، أو EAU. مثال غيال، فليشات، لوانسو. غيال بمعنى كاين لا غو اللي هو الزنقة، غيال هي زقاق، زنقة صغيرة. الثاني هو اللي كيكون بيجوراتيف، أي ينقص من الأشياء، بحال كنضيفو أغد، A2SE، بحال فيناس، شوفارد. كاين سيفيكس اللي كنعنيو بيه بروفيسيون و اكتيفيتي، كنزيدو ER أو أتريس، أو ERI ولا أو IESM. ومثال abondance، أرديوز، animalerie. هادو كتعنيو كلهم دي كاليتي أو دي فونكسيون أو attitude أو opinion. المثال أو سيفيكس الثالث هو الانسترومون أو أوبجي فونكسيونيل، كنستعملوه كآلة ولا حاجة كنستعملوها، بحال ميكسور، باتوز، بوجوار، كافيتيريا، كافيتيريا. الثالثة هو السيفيكس كنزيدوه باش نوصفو شي واحد اللي ساكن في شي مدينة أو في ريجيون ولا في بلاد، بحال كنقولو تولوزان، كنزيدو أ إي إن. تولوزان هو الذي يقطن بتولوز. إيطاليان هو الذي يقطن بإيطالي. أونجلي اللي كنزيدو لها أ إي إس، ولا كانت فيمينا كنزيدو أونجليز. و سويدوا كنزيدو أو إي إس. هادو كيعنيو كيعنيو أنو كنوصفو بيهم سيفيكس باش نوصفو بيهم السكان ديال البلاد أو مدينة أو جهة. أو الثالث هو لا كونتيتي
et le mesure. كنديرو مثلا A et N, A et N E, 2 E accent, A et R. مثلا نضربو مثال quarantaine. Dizaine, cuit, léré, millénaire. Action résultat كتعني بحال résultat أو شيء كنتوصلو ليه كنزيدو A G E M E N T A E 2 L E بحال مثال affichage armement bataille retrouvailles. المثال الرابع والسيفيكس الرابع ولا الخامس هو اللي كنعنيو بيه دوكترين ولا كرويونس بحال سوسياليزم شانتيزم إسلاميزم مثلا كومينيزم. كل هذه كتعني المذاهب ولا لي كرويونس. والاخر هو لي مالادي شي مالاد ولا شي مالادي كنعنيو بيه مثلا ولا انفلاماسيون كنزيدو اي تي او ولا كنزيدو او اس او مثلا اوتيت tuberculose. الثاني هو suffixe adjectival. Qu'est-ce que c'est un suffixe adjectival؟ أي نعطيو تعريف لهاد السوفيكس adjectival. التعريف ديالو هو على شكل تالي. هو ان سوفيكس un suffixe adjectival, c'est un suffixe qu'on rencontre dans un adjectif qualificatif أي بمعنى الصفة شي اسم كيكون صفة كنزيدو هاد السيفيكس على adjectif أي شي حاجة كنوصفو بها شي واحد. Il s'ajoute un radical pour former un adjectif. هو بعبارة بسيطة هو واحد السيفيكس واحد لاحق كنلحقوه بالراسين ديال واحد الادجيكتيف باش يعلينا واحد الصفة معينة. نضرب لذلك مثال. عندنا مثال مثلا exemple prenons l'adjectif lisible. وغادي نضيفو ليه le suffixe adjectival IBLE غادي يصبح
الاسم أو l'adjectif lisible أي مقروء. وكذلك les suffixes les principaux suffixes adjectivaux كاين شي 6 أو 7. عندنا اللي كيعنيو la capacité ou possibilité. عندك ABLE EBLE IBLE. مثلا منجابل أي قابل للأكل، ليزيبل أي قابل للقراءة، سوليبل. كاين كذلك اللي كيعطيونا الصفة، مثلا الكاركتير E UR E UX أي IF IN. monteur monteur أي كذاب، courageux أي شجاع، craintif أي أنه خواف. عندك الكاليتي سيفيكس اللي كاين نضيفو باش كيعطينا واحد الكاليتي أي واحد الميزة. عندنا اي او اكسون اي يو اي ان اوكي اي ار او ال ا ال اي او ار اي كو اسكو اتوار. يعني كاين بزاف ديال كاين imagé salé barbu hautain alimentaire naturel colonial hospitalier obligatoire. كاين كاين الصفة الثالثة ou partisan d'une opinion d'une idéologie au métier، أي كيتبنى شي فكرة أو كيتبنى واحد المذهب. هكا كنزيدو ليه اي اس تي. مثلا لاجي كابيتاليست دونتيست سوسياليست. ديمينيتيف أو اللي كنقصو منو، اللي كيعني النقصان ديال الصفات النقصان، هو او ال كنضيفو او ال أو او تي أو او تي. مثلا بالو كتعني كنقصو. عندنا تاني بريجوراتيف و بروكسيماتيف كنزيدو ار ار دي ان يو دي و ان تير ار او. كاين تاني اتونسيف كنزيدو اي اي دوز اس اي ام، بحال المثال ديال النارسيزم ناراريسيم. les habitants كذلك ديال une région un pays كنزيدو ان اس او اس اي او ان. كنقولو افريكان ليباني ايطاليان مكسيكان. كاين المثال ما قبل الأخير هو اللي كنزيدو السيفيكس اللي كنزيدو اي او ام يو بي ال او، أي كينعنيو ميلتيبليكاتور كيضوب الأشياء. كاتورزيام. وكاين الآخر هو بارتيسيب بريزون كنزيدو ا ان تي fascinant. النوع الأخير هو سيفيكس أدفيربال.
Qu'est-ce que un suffixe adverbal? Un suffixe adverbal, c'est un suffixe particulier qui se trouve qui ne se trouve que à la fin d'un adverbe. Généralement, on ajoute l'adverbe ment. وهو سيفيكس الوحيد هو ment اللي كيتواجد في اللغة الفرنسية. لو سيفيكس ادفيربال يوجد واحد فقط وهو ment. intelligemment هذا adverbe اللي زدنا عليه ent وكيدل كذلك على manière. J'ai fait ça intelligemment et بطريقة ذكية. Exemple, en prenant l'adjectif qualificatif libre. Ajoutons le suffixe adverbal ment, le racine ou le radical de le mot libre, il va donner l'adjectif qualificatif librement. أي أنه درنا بطريقة libre, طريقة محررة. Nous obtenons l'adverbe librement. كما قلنا آنفا يوجد في اللغة الفرنسية وأؤكد على ذلك un suffixe adverbal الوحيد وهو ment. بمعنى إذا أردنا أن نضيف un suffixe الأدفيرب دائما نستعمل ment. Intelligemment, librement, d'où des adverbes. وكيف بطبيعة الحال هناك أدفيرب كثيرة جدا وهو هذا كيعني ment كيعني لا مانيير
أي أن كنقومو بطريقة أي أننا كنقومو بذلك بطريقة مثلا دوسمون، بطريقة سهلة. وبذلك ينتهي هذا الدرس، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى درس لاحق.